شوفوا القوام بدون اي نشا وبدون حليب زيادة زي ما قلت لكم. رائع طلعت. صباح الخير، صباح الورد، صباح السعادة. هعمل معاكم عاشورة يا جماعة. عاشورة ديت عبارة عن قمح، احنا بنعمله بحليب ونشا او بحليب بس بناخده من غير نشا. دي عندنا تعتبر موسم في عاشورة، يعني عاشورة ده يعتبر موسم لازم نعمل ده الحلو ده. الجيران بتوزع على بعضها، العيال بياكلوا في البيت بألف هنا. طبعا الغلة ديت انا ملقتش غلة مصرية، عملت الجريش الاماراتي، غسلته ونقعته من بالليل، وهسويه في حليب على طول. المفروض بسويه في لبن الاول، في ميه الاول، وبعدين احط الحليب، لاني نقعاه والجريش الاماراتي ما بيستحملش، فتقريبا مستوي، وهسوي في حليب على طول. تقريبا هحط نص كيلو جريش، وده لتر ونص حليب، وهسيبهم يستووا ونشوف. بصوا انا مش هزيد لها ولا حاجه، السكر ظبطته والسمك جميل، لا هزيد حليب ولا هزيد نشا. هصبها ونزينها ونحطها في التلاجة وياكلوا منها بقى، وعايزين نوزع على الجيران، نوزع على حبايبنا، بألف هنا وعافية على الجميع. نشوف يا جماعة، تبارك الرحمن. خلاص اهي تقريبا استوت. هبدأ اضيف لها السكر واضيف لها النشا، مع انها مش محتاجة نشا والله، بس هحط لها شوية صغيرين وازيد لها شوية حليب. كده جهزت العاشورة يا جماعة، ونقدر نزينها بأي حاجة عندنا، وممكن ما نزينهاش خالص عادي حسب ما انتوا عايزين. كان عندي شوية مكسرات من رمضان مشكلة اهو زينت بيها، وبألف هنا وعافية يا رب.